هنا هم حاطين سؤال cerebral palsy is mainly by definition ايه؟ حاطين موتور affection sensory ولا autonomic ولا behavioral ولا mental. الحقيقة كديفينيشن الcerebral palsy ده بيبقى damage أو defect في الموتور سيستم، عامل باريسيس أو paralysis في النيونيتس. فتيبيكالي تعريفه هو نفسه إنه هو موتور damage، وبيتسبب في different forms cerebral palsy من الافكشن من سواء باريسيس او paralysis. فهنا السؤال اذا تم الاختيار ما بين sensory ولا autonomic ولا motor ولا behavior، it's typically الcerebral palsy motor affection، دي معروفة يقينا. هنا السؤال بيقول 64-year-old woman جاية ب 2-day history of increasing left-sided abdominal pain with fever. يعني عندها left-sided abdominal pain وفي fever. On examination she has localized peritonism في المنطقة دي في left iliac fossa. Her blood tests reveal a raised white cell count and C-reactive protein. يعني كان في انفلاماتوري رياكشن واضح موجود كمان، وفي تندرنس في الليفت إلياك فوسا وليفت ابدومينال بين وفيفر. كل دي تمشي لو بيسأل ايه الموست لايكلي دايجنوزس، يعني واضح حاجه نتيجه مش مجرد دايفرتيكولار ديزيز وبس، لا ده في انفلاميشن واضح في السيري اكتيف بروتين العالي والوايت سيل كاونتس العاليه والتندرنس الجامده دي. فدايفرتيكولايتس هي ايه اشهر حاجه، لان احنا عارفين دايفرتيكولار ديزيز اوف كولون ممكن يبقى دايفرتيكولوزس بس، وممكن يبقى دايفرتيكولايتس اللي هو التهاب. الريتابل باول سندروم عمرها ما هتعلي السيري اكتيف بروتين ولا الوايت سيل كاونت، دي معروف عنها بتيجي باي اكسكلوجن. كونستيبيشن برضو ملوش علاقه بالاثنين دول. فالحقيقه هو هنا طالما في انفلاميشن جامد في الليفت إلياك فوسا وتندرنس وفي فيفر، يعني في فيزيكال ساينس حاصله، دي مش انفلاماتوري باول ديزيز، والوايت بيسيز العاليه والسيري اكتيف بروتين يشخص على طول ايه حاله دايفرتيكولايتس. اللي هو هنا لو انا اجي اشوف ادي دايفرتيكلي بتتكون في الكولون لو التهبت كده اهوت ويحصل لوكال انفكشن في بعضها بتقلب بدايفرتيكولايتس. اتس ان امبورتنت اند سيريس كونديشن معروفه في الميديسن. الحاجه المهمه برضو لازم نعرفها ان برجع تاني للنقطه ان في اثناء الدايفرتيكولايتس ما يتعملش بيريم انيما ابدا، لان دي ممكن تعمل بيرفوريشن اثناء الانفلاماتوري انفلاميشن محاصل. لازم اكنترول انفلاميشن واعالج الكيس كويس جدا، وبعد كده ممكن later on لما تسبسايد كل حاجه بكذا ويك نقدر نعمل البيريم انيما. otherwise ما تتعملش، ممنوعه اثناء الدايفرتيكولايتس. All of the following are recognized features of Henoch-Schönlein purpura except. بص يا جماعه الهينوخ-شونلاين بيربرا لما باجي انا اشرحها في الهيماتولوجي دايما كنت بركز على فيجوالي، بحط دايما مشهوره هي بيربرا، ففي بيربرا خلصنا يعني بيتيكي كده، ومعاها 4 حاجات بحرف arthritis، allergy او allergic reaction، acute glomerulonephritis. يبقى البي اللي هو اللي هو يعني هي اساسا بيربرا ومعاها ارثرايتس والرجي و اكيوت جلوميرونيفرايتس وابدومينال بينز. دول 4 بحرف تعالوا هنا نشوف في ماكرو بابيلار راش موجود، يس تيبيكال بتاع الهينوخ-شونلاين بيربرا بيتيكيال راش. ابدومينال بين او كوليك على حسب ما يتسمى نتيجه البيتيكي داخل الانتستينال وول نفسها والهيموريجيس ممكن تعمل ابدومينال بين. جنرالايز ليمفادينوباثي دي لم نسمع بها من قبل في موضوع الهينوخ-شونلاين بيربرا دي ابدا، ما لهاش دخل، ما لهاش لا انفكشن ولا ليمفوسيتيك مالجنسي ولا غيره، فما لهاش دخل. هيماتوريا مع الاكيوت جلوميرونيفرايتس، هو مش لازم يقول لك اكيوت جلوميرونيفرايتس، هو بيجي لك هيماتوريا، فهي ماشيه مع اكيوت جلوميرونيفرايتس وجلوميرونيفرايتس مكررها تاني، هي دي سبب دي. يس كل دي موجوده في الهينوخ-شونلاين بيربرا ما عدا حاجه واحده اللي هو جنرالايزد ليمفادينوباثي. ففعل هينوخ-شونلاين بيربرا معاها كل الحاجات السابقه باستثناء جنرالايزد ليمفادينوباثي، وهنا دي البيتيكي بتاعه الهينوخ-شونلاين بيربرا. من الحاجات الكاركترستيك بتيجي في الاطفال
من الحاجات الكاركترستيك ليها ان البليدنج تايم، كل الناس دايما تفكر البليدنج تايم في البيربرا بيبقى برولونجد، لا هنا ده نورمال. ليه بقى في الانوكسين لاين بيربرا؟ لان المشكله فيها فينيولايتس في الفينيولز مش في الكابيلاريز. الكابيلاريز هي اللي مسؤوله على البليدنج تايم والكنترول بتاعه، لكن الفينيولز ملهاش علاقه بالموضوع ده. وبالتالي البيتيكي موجوده وكله، بس مش بسبب حاجه في الكابيلاريز او البليتلز، دي حاجه في الفينيولز، وما لهمش دول اي علاقه دايركت بموضوع البليدنج تايم. البليدنج تايم البليتلتس والكابيلاريز. فانا هنا يوم ما يقول لي البليدنج تايم اخباره ايه، نقوت هيبقى ايه نورمال تيبيكالي في الهينوخ ايه شون لاين ايه بيربرا. عندي according للجلاسكو كوما سكيل لتشايلد عنده 3 سنين. What score will you give for a child with eye opening spontaneous؟ يعني لو spontaneously بيقدر يopen العين بتاعته. لما حد يقدر يفتح عينه spontaneously في الجلاسكو كوما سكيل اهي السبونتينيوس اي اوبننج ياخد 4 نقط، ده يتحفظ صم الجدول ده. فهذا الطفل انه بيقدر يفتح عينه ناتشرالي كده ولسه فايق، ده ياخد 4 نقاط عليها في حسبة الجلاسكو كوما ايه سكيل. طبعا هنضيف النقاط الاخرى، ولكن لهذا الامر للاي اوبننج بياخد 4 ايه نقط. طفلة عندها 6 سنين جايه باوفنس، مامتها جايباها باوفنسيف فاجينال بليدنج. ايه اهم نيكست ستيب تتعمل؟ هل ندي لوكال استروجين؟ لا طبعا الاول لازم اشخص، يعني دايما في الطب اول حاجه نفكرها اشخص صح. examination under anesthesia to exclude retained foreign body دي excellent، لان هي دي very common في السن ده اللي هو 6 سنين يعملوا حاجات غريبه غير طبيعيه، ممكن retained foreign body يبقى موجود ويكون هو عامل الانفكشن والبليدنج. ادي امبيسيلين ازاي وانا لسه ما شخصتش؟ لازم الاول اعرف السبب. metastatic work out to exclude malignancy is too far، يعني في طفله 6 سنين عندها offensive discharge واضح ان في انفكشن حاصل، واحتمال الريتيند فورين بودي في الاطفال لازم يوضع وبقوه. MRI too much for حاجه زي كده، ده هو مجرد ان انا اعمل examination under anesthesia to exclude retained foreign body is enough، مع اكس راي بسيطه ممكن تبين ايه retained foreign body كما هو في الصوره دلوقتي او في الشكل اللي قدامنا. ونشوف الاسئله القادمه باذن الله.